مرحبا، أنا اسمي عبد الرحمن الشحيبي. أهلا فيكم قبرص. كون على شبيبة طرابلس اللي بعقده، اسمعوا شو رح يخبرونا. أهلا فيكم بطرابلس، تفضلوا على طول على طرابلس، شوفوا طرابلس ده حلوة. مين كمان حابب يحكي لنا شغلة حلوة؟ بدك تقول شيء؟ يا هلا. تفضلوا على طرابلس، شوفوا قلعتنا الحلوة. شو اسمك؟ عبد الرحمن. وأنا اسمي عبد الرحمن. عدنان عبد الرحمن، حدا تاني؟ يلا توفيق. توفيق؟ لا لا. شكرا شباب. من عقد.